السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله زين. محمد من قناة احمد MC 5، جاكم فيديو جديد. موضوع اليوم عن MC 5 في القناة مرة اخرى شباب. الحلقة الاولى من MC 5 اليوم سلسلتنا تجميع النسور. بس قبل ان نبدا بالسلسلة مالتنا شباب، اسف عن السحب في القناة شباب. قلت لكم بالمقطع السابق انا ساسحب عن القناة 3 ايام او اسبوع. والله شباب صار عندي ظروف كلش قاسية، اسف، اتعذر منكم والله. فشباب اليوم رجعنا بهاي السلسله، سلسلة جديدة في القناة ال MC 5 في القناة شباب. ترغبوني في سلسلة ماينكرافت، اكو واحد بالتعليقات، شباب بالتعليق من نزل مقطع ذاك، انا اطلع التعليق ماله، كتب لي نزل server خاص الك، يعني سوى server لي وبيوت ودني، بعد تعرفون انتم بال server شلون. انا سويت يعني لقيت diamond و iron ودني، سويت ترتيبات وسويت بيتي ودني، بعد انتم تشوفون، ما احرق لكم الفيديو. شباب اليوم سلسلة تجميع النسور شباب. تجميع النسور حتى شنو؟ نفتح لكم باكجات بدون ما اصلا بدون ما اسوي لكم خلاف في الكواليس او فوتوشوب مرات تقولون لا سمح الله، فما قدرت اجمع وياكم شباب، بس خلف الكواليس على اجمع ما مثلا جمعت اليوم بالمقطع 100 نسر، اقدر اجمع خلف الكواليس 200، 100، ولا بصور مرة ثانية كيفي. فشباب اليوم نلعب وياكم هسه مرة حلقة نلعب شخصيات مهمه. فابوي نلعب كشافة، هاي مرة بس العبها بدون هاي. شباب ادور ثغرات لكم عن النسور مضبوطة 100%. شباب انا ما ادري ليش على احس اكو YouTuber، انا ما راح احكي على ال YouTuber، انا سواء ما راح احكي على ال YouTuber انهم كذابين، لا لا، على عيني وعلى راسي ال YouTuber اللي يعملون MC 5 ومن العرب. فشوف يقولون 20 مضاعف، يمكن هم على الحظ او شيء، هم يمكن صدق حكيهم بس احنا ما عن ضبطه صحيح. يعني انا سلمان YouTuber ك MC 5 من زمان، بس انا هم بوع YouTuber، هو YouTuber بوع YouTuber، يعني team احنا نتعاون بيناتنا. وثاني شباب النسور ما لها حسبه من سويت، يعني سويت كلش طرق هواي، واكو طريقه وحده نفعت. هاي الطريقة صدق اشكر هذا ال YouTuber، طريقه صدق صارت مضاعفه، بس انا عرفت هاي الطريقه، قلت خل اشوفه اذا عفوا وقت طويل هم ترجع لي ولا. فانا يا ابوي سويتها مرة اخرى وصارت يعني صدق الطريقة مضمونه 100%. فشلون نقدر ننزل على هاي الطريقه؟ حتى يو العقل يشيل وتناقلها من ال YouTuber ما يصير غش، هذا عشان ماكو بيها شيء، YouTuber يساعد YouTuber، بالعكس اصلا اشياء حلوة هاي، بس احنا شوية مسوينها قلاب. شنو YouTuber يساعدك؟ ما يصير شباب، والله ما ادري شو. الكشاف لحد الان واحد ما قتل على الاقل، شلون نقتل بس واحد على الاقل حتى نحسب نسور يا ابوي. يا حبيب يا حبيب يا ابوي، ما انحسب لي يا ابوي. فشباب احبتكم هاي السلسلة، like، subscribe، comment، اي شيء يساعدنا على الاستمرار في هذه القناه. واسع على شباب قلت لكم، وان شاء الله رجعتكم بمقاطع ماينكرافت، Modern Combat، Clash Royale، Clash of Clans. شباب Clash Royale ما ليش اوقف هاي السلسلة شباب، حسيت Clash Royale انتهت بعد ما لها صوت، وحتى Modern شباب، بس ما انتهت Modern Combat، بس شباب خربوه تحديثات، يعني خربوه كل شوي. هم شباب من نزلوا المهندس خربوا اللعبه، يعني صارت فطيه والله شباب. قبل التحديث حتى القديم، القديم هم كان شوية تحديثات زينة ومو زينه، بس هم كان احسن من عتها شباب. يعني كانت قبل تحديثات والله جميلة شباب، يعني بس هسه شباب لا ثغرات لا اشياء. يعني شباب الشركة اليوم YouTuber نزل glitch في القناه، glitch في Modern Combat تربح 1200، بس انت 1200 مو قبل تحصل، لا تربحها، اللي شوية تقدر شوية ضربتها تصير 1200 لك تربحها. راحت الشركة سوت تحديث صيانه، راحت. خل شباب ليش الشركه، انا ليش ببالي قلت ليش الشركة كل سنة مثل شنو شباب؟ انا ايام السنة اليوم فرضا اليوم تاسست هاي اللعبة MC 5، اعطي كل انسان لاعب MC 5 500 نسر، 1000 نسر كهدية له. يعني انت مو حاطه على البيضة، او اعطيه درع، درع خاص، اعطيه سلاح، اعطيه حتى يوم مخططات، يعني مثل خمس مخططات، ست مخططات، يعني خطيه. يعني ما يصير، اكو ناس والله شباب انظلمت كلش هواي، ما ادري ايش اقول لكم والله. يعني فيا ابوي نلعب، ماكو من جدول يا حبيب يا ابوي. الله يا حبيبي يا حبيب الله قتلني يا شوف مثلا كتبت ما حسب، لا يلا 3 ب 3، 3 في 3 شنو هاي؟ فيلا يلا يلا يا حبيبي، دا يدخل هو هذا ولده بعدها. فيلا يا ابوي نلعب على نقتلنا على الاقل واحد يا ابوي. دقيقة بعد ماكو كتلة مكانه حبيبي، هذا عيتنا يا ابوي، على كيفك ويانا. شباب. والله شباب، صار لي كثير ما العب اللعبة، يعني لعبت شي العب بيها قليل شباب، فيعني ما ادري شو، تقريبا صرت مو كلش زين بيها. يلا، قتلت واحد على الاقل. يا حبيبي يا حبيبي. يا ابوي، حرقت روحي وياه. يلا يا ابوي، يا بس يا بس لعبة يا ابوي، يلا نلعب. سلاح ال BR ما ينحسب، اخذه. يا حبوبي ينحسب لي. يا ابوي، قاتل لحد الان واحد يا اخوي، شنو هذا الظلم؟ يلا يا اخوي، يلا، يلا نلعب نلعب يا حبيبي، نلعب نلعب. شباب، ابقى اسكن واحارب. يا حبيبي يا حبيبي يا ابوي، بعلاك. فيلا كاتل اثنين لعبة شباب، بس المهم اريد يا ابوي خلص ال game يا ابوي. حلو حلو شباب، العب على الاقل. وشباب، ما اسرع الفيديوهات، انا ما احب شباب اسرع الفيديو، هو الفيديو كله ليش احب اسرعه كله؟ يعني ما دام انا وياكم ليش اسرعه؟ يلا نحب نتحدث نتكلم شيء. يلا عشان نسوي اللعبه، صار عندي 90 نسر. شباب، اكتبوا لي بال comment تريدون افتح الفصل السادس. شباب، انا ختمت الفصل الرابع، يعني فتحته، ختمت الفصل السادس، حتى فتحت سلاح الدمار الايد والراس، يعني مو تعرفون اذا ختمت بعد تعرفون. اذا تريدون افتح الفصل السادس وختمه كله بحلقه ثانيه وبحلقه. فشباب، ما ادري ليش نزلت تقريبا قبل ان انقطع عن القناه ثلاث مقاطع، اثنين Modern Combat ووحده Minecraft، لا مو، عفوا شباب، استغفر الله يا ربي، وحده Clash Royale، تجي بس تشكيله جديده حلوه التشكيله هاي. فشباب ما ليش يعني المقاطع احنا صار 20 دقيقه، ليش؟ يعني يعرف خلال مالي خلي يقول لي بال comment اكون له شاكر. شباب، يقول لي هذا الفيديو طويل، لازم تسوي الفيديو قصير. شباب، انا اولا انا بعد كم يوم اريد مقاطع طويله لي، اشياء طويله لازم اسويها، يعني لازم الفيديو اسوي 15 دقيقه، وال 15 دقيقه لازم اقص من عندها، يعني مرات شافت تعبر، شوف 7 دقائق بس لعبنا جيمين، شوف يعني 7 دقائق جيمين، انا بعد شو العب 5 game، بس تقول لي سرعه. شباب، ما اسرع، انا ما احب اسرع، خليني اقول لكم الصدق حتى لا تقول محمد كذاب وهاي، انا شباب ما اعرف شلون اسرع بالمونتاج، ما اعرف شلون اسرع، ايش اقول لكم هسه حتى لا تقول محمد لا لا يا محمد انت شنو انت ما ليش تسرع، قول انا ما اعرف عشان ما اعرف. والله شباب اللي انا اعرف، بس شباب اعرف قليل مو كل شيء، يعني حد شنو ولا تقولون استغفر، انا ما لا اكذب عليكم، انا متابعين وما اكذب عليهم. فيلا يا babe، يا ابوي يا ابوي يا ابوي يا حبيب يا حبيب ابوي ابو علاق، شيل هذا اللاق من عندي ولا يا شباب. شو يعني هذا يا اخي ليش؟ يلا يا اخوي، هذا يا ضدي والله لا اعلم. يا حبيبي yes babe yes babe يا بابا. شوف مو مال إيه، مو مال هيجي هنا هذا إيه. شوف خل احاول على الدعم افضل لي. شوف اولا بالدعم قوانا. yes babe yes babe يا حبيبي، شنو هاي، شنو هذا يا اخوي؟ باي yes babe yes babe يا ابوي، حرق الدنيا قاعد حرق. يلا يا حبيبي موت موت، قلت لك والله اللي يطلع يموت. يا حبيبي يا وردة، يا ابوي يا ابوي يا ابوي يا وردة. سلاح الى ال BR شباب، نحب ال BR. يا حبيبي شباب قاعد الدعم. يلا كاتب اثنين، لا بأس لا بأس شباب، حاول هم 28 20 شباب. بعد يمكن كل مقطع نلعب game جيمين، ما نلعب هواي، عارف قلت لكم هاي الخلل عندي باللعبة ما ادري ليش. فحبيبي العب بدل السلاح هاي، شو سلاحها ما احب هذا. شباب شنو هاي؟ ما اعرف شنو. ها لا هاي عبالي مالت الكشاف، قلت ما اعرف شنو معناها. اركض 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 حبيبي، متت. سلاح ال BR او 29، لا لا 49 انتهى ال game. انا اقدر ناخذ لنا game ثاني. المقطع سوي 13 دقيقة او 15، ما اعرف شو ليش هاي الخلل عندي، ما اعرف. يلا حبيبي، اسف شباب ولو تكلمت كثير، بس تدرون شباب مثل اعطيكم الزبدة مالت الفيديو واقول لكم استمعوا، وصلت لكم موسيقى، اغنيه، شيء. انا شباب نزلت موسيقات كثيره. فشباب وشباب اكو واحد، خل اتذكر اسمه يا شباب، بس خل اتذكر اسمه، محمد الملك. شباب قلع اعطيك intro وسقط انا ال intro مال ماينكرافت. شكرا يا محمد الملك، الله يوفقك ان شاء الله بحق محمد ال بيت محمد الطيبين الطاهرين المصطفى محمد. شباب طلع ال intro كل جميع على ماينكرافت، اشكرك. وقال ان شاء الله اسوي لك intro ات واعطيك اي intro تريد باي اسم. يعني شباب مبدع هذا الولد، والله شباب مبدع، تعب علي. وال intro بالحاسب شباب، تعرفون ال intro بالحاسب كله صعب، يعني مو بس تكتب اسم، يعني هو صح تكتب اسم بس هو جاب اغاني ودني، يعني شلون نرد. شكرا يا محمد الملكي يا ورده. فشباب اذا تريدون هم تسوي لي انتم intro خاص الي او خاص للقناه، او تريدون اغير صوت القناه، مثل اكو واحد بالتعليق قال محمد غير صوت القناة شوية مو حلوه، حاط مال MC 5. يعني انت قناتك متعلقه مو بس MC 5، متعلقه كلاش رويال، كلاش اوف كلانس. تحبون اغير اسم محمد ايش بيك يا اغيرها اسم، اغير صورة القناة، بس كتبوا لي بال comment، انا ادور على الصور، بس ما ادور صورة MC 5، ادور صورة gear مال بلاي 4 او شيء، ما بعرف شو ارتبها. فيلا او شباب صورة انمي، هاي اذا حبيت الفكرة هم حطوها like عليها، صورة انمي، شيء انمي. يلا شباب عندنا 100 نسر يا شوي ابوي يقول لي النت يبي الشاحن 35، عرفته ابوي اكو واحد حسينانه ليش ما ادري. هذا هو بيل يا حبيبي، عيتك يا صديقي يا عم. شباب يا حبيب نخلي هذا بينا يا شباب. شباب والله عبالي ضدي يا ابوي. انتبه هاي هنا تعالج عليها شوية يا حبيبي. بعد انا بس واحد قتلت. اوه عند هذا مثال الدرع مال شباب على الدم ماله. شباب ليش تقولوا الدم هيك؟ اكو ناس يعني يباعوا لي محترفين MC 5 يباعوا لي هم. شباب ليش هاي الدم ماله هيك؟ يعني اكو اقدر اسوي الدم نفس زيادة مثل ماله هم 155، الناس 130. فيلا يا ابوي اعطينا هم 10 اسطورة حتى نوصل 110. وخلف الكواليس قلت لكم انا شباب، قلت لكم من بداية الفيديو خلف الكواليس اقدر انا العب MC 5 واجمع نسور حتى اسوي هالنسور، بس النسور اقدر اجمع بس 100 نسر، غير 100 نسر ما اقدر اجمعها. مثل انا اليوم ضايج خليني شوي طبعا MC 5، طبيت لعبت MC 5 جمعت 100 نسر، اذا جمع 110 شباب ما يعني ما يصير، انا اقول لكم ما يصير. يلا فزنا، اوه 10 نسور حلو. شباب طبعا يا دخلوني يا شباب لين وصلت المقطع، لا تنسوا من like share subscribe، اي شيء يساعدنا على الاستمرار في هذه القناة. وكان معكم محمد من قناة حمل 5، الى اللقاء. Turn down for what?